السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم، شلون صحتكم، شلون اخباركم؟ طبعا اليوم مثل ما تشوفون جايب لكم هاي القرية 9، هاي القرية مال قرية صديقي، فقلت له اعطيني امر عليها او اسوي تصاميم وما العب بها، فهو الولد اعطاني اياها وما قصر وياي، وبس على مود اقول لكم هذا الشي. وان شاء الله منا وغاد اصور على هالقرية، وقريتي الثانية الصغيرة هم ايضا اصور عليها، يعني القريتين اصور عليهن. ومثلا انزل تصاميم town hall 9 او بعد، وراح انزل مثلا هجومات مال حرب. والله خنطب والله موجود بال clan اصلا، هاي اول مرة طب شو اسمه استوني عن طبات الحسابة طان القرية. و خلينا نشوف والله الهجوم ماكو موارد، خلينا نشوف هذا الهجوم، هذا شوي بقط، يعني بالعراقيين نقول قط يعني موارد. 400 ب300. نزل بربري، خلينا نص الصوت شوية. نزل بربري و archer عادي يعني هجوم. طبعا نص الموارد بالمخازن، نص بالمصانع. وهسه جاي احكي هاي على الفايبر. هاي البربر ينزله. خلينا نسرع الهجمة على مود المقطع ما يطول. ايش قد نزل يا اخي، ليش كل هالتبذير؟ نزل برابرة هواية، واسف اذا المقطع اي يعني قطع عندكم مشكلة. طبعا جهازي كلش بطيء صراحة، هيجي يقطع او ما ادري شنو. يعني اخذ مورد هاي 250,000، 230,000. نطلع شوف الهجمة اللي وراها. شوف هاي الهجمة بالله. طبعا استوني طبيت الحسابة، فيعني حتى ما شايف لا هجمات ولا شي. طبعا القرية مالته فمو مالتي، فما اقدر اتحكم بها كل التحكم، يعني او اذا قبل نهاجم بها. ونشوفكم هجومات الحرب اللي هجمها من قبل هو، لان ما احب اتدخل بيها، خلي هو يهجم وانا اشوفكم اياها ان شاء الله. ان شاء الله تعجبكم. وراح نكمل السلسلة مال سلسلة حرب الكلانات، نسويها بهذا الحساب، يعني بهذا الحساب وبذاك الحساب، فإن شاء الله تعجبكم. وسلسلة تجميع الموارد أيضا أشرح بها عن town hall 9، لأن town hall 9 أغلبهم ما عندهم موارد، فشرح مهم جدا للي يريد town hall 9. فإن شاء الله تابعوني بالمقاطع الجاية، ما أقصر وياكم. أني سأخذ أخذ ال town hall، هاي أخذ نجمتين، هاي بعد شرايد طلع. طبعا هاي كل اللي كان عندي بهاي الحلقة، ان شاء الله الحلقة تعجبكم، ولا تنسى ال like وال subscribe والتعليق، اي شيء لا تستحوا قل لي اياه بالتعليق، وانا ان شاء الله كل شيء تريدونه انا حاضر. وكان وياكم اخوكم احمد، مع السلامة.